هذه الرفقة ما الحزينة التوالي دسمين ليدي يوم ليدي حفيفة ليقربوا شيه بنت أبو جرمالي وكيلهن عبد اللطيفة وحليفة وتنحر واد من الوشم شعلي مسيول من تالي ربيعه وصيفه فيها الحباري والقطة والغزالي طعس وجلد ومريق باتنا منيفه وصلوا سوا ما فيهم أول وتالي العصر يوم الظلة ميل سنيفه واحدا قعد عند الحطب والدلالي ودث الوجار وشغلت الكيف كيفه واحدا بدا بالطير في راس عالي والطير فارس والمدرب خليفه واهل البرانو ناحروا للجبالي وحطوا خشوم الضلع عنه شديفه وعصير وعصير ولين المشوك يلالي وطير السعد ما تسمع الا رفيفه وطاح العشاء من كل جول موالي لو واحد منا بقيل حسيفة هذاك والله يا بدر شف بالي البعد عن قوم النوى ينقص.